جون إدوارد نجح فعلا مع الزمالك؟ هل كان ليه دور مؤثر للدرجة دي؟ ايه نسبة دوره في ان الزمالك خد الدوري؟ وهل ده كان الاهداف بتاعته اما الزمالك جابه ولا لا؟ هل لو جون إدوارد انسحب دلوقتي من الساحة الزمالك هينهار؟ وايه اصلا اللي خلاه يمشي دلوقتي؟ وده لمصلحة جون إدوارد ولا لمصلحة الزمالك مالك، ولا خسارة للاتنين؟ ده اللي هنعرفه في الفيديو النهارده. يا مساء الفل، عاملين ايه؟ والله بعودة لكلاسيكيات وعبثيات الدوري المصري. النهارده هنتكلم عن توبيك مهم، هو رحيل اول مدير رياضي لنادي كبير كبير، وتقريبا اكتر مشروع اتبروز فيه فكرة المدير الرياضي نادي الزمالك مع جون إدواردز، واللي كان ابتدى يبقى ليها بوادر نجاحات من وجهة نظر البعض، والبعض التاني شايفها مش مؤثرة، ولكن الأغلب كان بيحاول يربط أغلب الإنجازات اللي حصلت السنة اللي فاتت للزمالك مع جون إدواردز. فهنحاول ان احنا نتكلم بهدوء. احنا بنتكلم دلوقتي بعد 3 او 4 ايام من الرحيل، ما حبيتش اتكلم في وقتها على طول عشان الناس تبقى اهدى، عشان هي تجربه تستحق الكلام عليها، تجربه تستحق نبص لها كويس ونفهمها. ها، وبرضه حاسس ان في مبالغات وتاثيرات وعاطفه كتيره، فلا خلينا كده نفنطها واحده واحده. خلينا نبدا الاول. هو جون إدوارد جه كان مطلوب منه ايه عشان نعرف هو نجح ولا فشل؟ يعني ده فعليا اول سؤال مهم. قدامنا دلوقتي لسته كانت الاهداف اللي محطوطه لجون إدوارد اما جه الزمالك. اول حاجه توفير سيوله لدفع الغرامات. السيوله دي بتتم من خلال حاجتين، اللي هي تسويق لاعبين غير مرغوب فيهم، وشراء لاعبين بوتنشال وتسويقهم بعدها بفتره. فدي كده حاجه تانية. تاني حاجه كانت تعاقد مع مدرب مطور، مدرب يساعد على تطوير اللاعبين عشان خاطر سواء نطور قطاع الناشئين ان احنا عندنا ايقاف قيد، او سواء ان احنا اللعيبه اللي احنا هنشتريها قبل ايقاف القيد دي نقدر نطورها ونبيعها فنحل المشكله دي ماشي. المنافسه على الكونفدراليه، لان هي الهدف الرئيسي منها جايزه 2 مليون دولار في وقت ما اعلنت، او 4 مليون دولار بعد ما زادت، كانت تقريبا اكتر من 60% او 65% من الغرامات اللي على الزمالك اللي هي 7 مليون دولار. وعلى الاقل ال 4 مليون دولار دول كانوا ممكن اصلا يخلصوا الغرامات والباقي التسويات تتاجل اقساطها. ها، فهو كان مطالب منه تكوين فريق يقدر ينافس على الكونفدراليه وياخدها. فده من لي الاهداف الاساسيه لجون إدوارد. وعشان كده كان جزئيه تسويق اللاعبين واختيار اللاعبين نقدر نسوقهم بعد كده، كانت من كتر ما هي التارجت، هو كان جزء من عقد جون إدوارد اللي هو ليه نسبه من بيع اللاعبين اللي هيسوقهم. يعني جزء من مرتبه هو مبني على نسبه من بيع اللاعبين. ده كان المين تارجت لجون إدوارد. المين تارجت ده حصل فيه اختلال. الاختلال ده حصل من اول البيان اللي طلعه جون إدوارد، اما قال لك كان الزمالك بيخسر ايام يانيك فريرا، وقال لك انا تم وعدي ب 400 الف دولار ان انا هتصرف بيهم وبتاع. وساعتها قلنا الكلمه الشهيره، والله لو دول موجودين انا كنت جبتك ليه، والفيديو كنا موثقينه هنا. فهنا بقى ابتدى الخلل. طيب، الملفات دي الى اي مدى جون إدوارد نجح فيها؟ خلينا نشوف ملف الاولاني، ملف دفع الغرامات. الملف ده بيطلع منه ملفين صغيرين ومهمين جدا: بيع اللاعبين غير المؤثرين. الموضوع ده فشل فيه جون إدوارد تماما. مين اللاعبين غير المؤثرين اللي باعهم جون إدوارد؟ تقريبا مفيش. يعني الزمالك ما قدرش يبيع سيف الدين الجزيري لحد النهارده. الزمالك ما قدرش بيع اي حد من حراس المرمى سواء محمد صبحي او محمد عواد. الزمالك ما قدرش يبيع حد من اللعيبه اللي بتلعب بشكل غير مؤثر زي مثلا سيف جعفر، زي مثلا اي حد من دول الزمالك ما قدرش يبيع اي حد من اللعيبه المتوسطه اللي محسوب عليه. ولكن الزمالك باع مين عشان يحل مشاكله الماليه؟ باع ناصر ماهر عشان خاطر يقدر ي آه من خلاله يدفع مرتبات اللاعبين. باع دونجا في نص الموسم عشان برضه يدفع مرتبات اللاعبين. باع حسام
عبد المجيد في نهايه الموسم ده عشان $1.5 مليون بتوع حسام عبد المجيد يتحطوا في مديونيه صفقه خوان بيزيرا وابراهيم انداي عشان خاطر يقدر يلعب في افريقيا، وكل دول لعيبه جون ادوارد ما سواش فيهم حاجه. دي عروض مباشره لان اللعيبه دي مؤثره وتم بيعها، وغيابها عن الفريق اثر على الفريق في ان هو يفوز في الكونفدراليه وعمل عوائق في القائمه، بل وهيأثر كمان فيما بعد خلال السنه الجايه لان الزمالك كده كده عنده ايقاف تأديبي. يعني عمال تخسر لعيبه كانت مؤثره جدا ولعيبه مستهدفه، منهم حسام عبد المجيد اللي الناس كلها مقتنعه ان السنه الجايه هيلاقوه في الاهلي من كتر ما هو لاعب مؤثر. لا جون ادوارد قدر يجدد عقده ويبيعه بعد التجديد، ولا قدر انه يحافظ عليه في الفريق بتجديد عقده مناسب. كل الحلول الماليه لمساله ايقاف القيد جت من الاداره، ما جاتش من جون ادوارد ببيع لعيبه مؤثره في الفريق لا يرحب اطلاقا ان هي تتباع او لدفع مرتبات الفريق. بلاش. جون ادوارد كان بيسعى سعي شديد بين الموسم في فتره يناير في بيع ناصر ماهر، وكان هيتباع لانه كان فاشل فشل تماما من مع يانيك فريرا المدرب اللي هو جايبه، لانه مدرب ما بيقدرش يستغل اللاعبين. في المقابل بمجرد ما جه معتمد جمال، ناصر ماهر كلنا كنا بنسميه ناصر ماهر الاسطوره، وفي ناس الى النهارده مش مقتنعه ان ازاي ما اتخذش المونديال. ناصر منسي مش ناصر ماهر. النقط دي 100 علامه استفهام على جون ادوارد. فلو قلنا ملف دفع الغرامات من خلال تسويق اللاعبين الغير مرغوب فيهم هو ما عرفش يعمل ده، واللي اتباع لعيبه قويه. طب مين اللعيبه الغير مرغوب فيها؟ جفالي وعمر الفرج وعبد الحميد معالي. الجفالي مش هو اللي جايبه، عمر الفرج مش هو اللي جايبه، معالي هو اللي جايبه. حضرتك سوقتهم؟ لا. كل الثلاث لعيبه دول عليهم قضايا في الفيفا، منهم عمر الفرج قضيته تقريبا داخله في $2 مليون. لا، والجفالي ومعالي انت بتحل معاهم وحليت معاهم عشان خاطر اسمه ايه ده، تقدر ان انت تسجل لاعيبتك وتقدر ان انت تلعب افريقيا. ف... ومنهم اصلا اللي فسخ، يعني عمر الفرج فسخ عقده، والجفالي فسخ عقده، هو عبد الحميد معالي اللي في احتمال يرجع لك تاني، او معالي فسخ عقده والجفالي هو اللي ممكن يرجع لك تاني. فدي النقطه. انت ما قدرتش تخلص النادي من اي لاعب هو عايز يخلص منه وما عندكش القدره التسويقيه دي. هات لعيبه بوتنشال نقدر بعد كده نستفيد منهم، سواء النادي جزء نستفيد منه وجزء نسوقه. خلينا نشوف قائمه صفقات جون ادوارد اللي هو عملها. القائمه قدامنا. عندنا المهدي سليمان ببلاش، ودي كانت صفقه ناجحه جدا لانها حلت المشكله بتاعه الخلافات ما بين عواد وصبحي، وهو اللي لعب والراجل راح كاس عالم، وان كان هو 39 سنه فهو حل مؤقت. بس رغم ان انت جبت المهدي سليمان ما قدرتش تسوق حارس من الحارسين. ماشي، جبت علي حمد فري، ولا سوقت ولا لعب ولا استفدت منه حاجه. جبت عدي الدباغ بتقريبا $1 مليون، فدي مش صفقه بوتنشال ان انت هتبيعها، انت جايب لعيب دولي دافع فيه مبلغ محترم زي اي لعيب اجنبي بيتم شراؤه. فما اقدرش اقول ان انت جايب لي لعيب ب $200,000 لقطه ولا حاجه، ده هو جاي ب $900,000 ولا $1,000,000. جبت عبد الحميد معالي ب $520,000. فالنتيجه بتاعته بعد الغرامه كمان ومرتبه، عبد الحميد معالي انت دفعت له $900,000 عشان تقدر تأيد القائمه الافريقيه، فدي صفقه فشلتك. سوري، عدي الدباغ جاي بنص مليون دولار مش ب1 مليون دولار، فدي الى حد ما مقبوله. جبت احمد شريف ب 45 مليون جنيه، ملوش اي تاثير، ولو بعته دلوقتي مش هتعرف تبيعه بالمبلغ ده. جبت احمد ربيع ب 45 مليون جنيه، لم يتم استغلاله ولا يتم تسويقه، وما تقدرش تقول ان انا هبيعه دلوقتي ب 60 70 مليون. جبت شيكو بانزا ب 50 مليون جنيه، مش عارف تبيعه ولا تسوقه حتى بنص مليون دولار لحد دلوقتي. بس جبت عمرو ناصر ب 60 مليون، برضه لا يوجد اي تاثير. كلها صفقات جت من فاركو اللي هو كان المدير الرياضي بتاعها، وكلها لعيبه لبستها الزمالك، ودي اللعيبه اللي الزمالك هتلعب بيها السنه الجايه ومش هتعرف ان هي تشيل الزمالك. يعني انت عندك احمد ربيع وعمرو ناصر واحمد شريف، واللعيبه دي كلها في الاخر الزمالك كان على الدكه، ولعب عبد الله السعيد وطلع فتوح لعبه في نص الملعب، وفي اوقات كنا بنلعب محمد اسماعيل في نص الملعب ويسيب الدفاع عشان مش عارفين نستغل اللعبه دي لانها لا تصلح. اختيارات لعيبه كانت في منتهى السوء.
الصفقه الوحيده الكويسه فعلا محمد اسماعيل ب 60 مليون جنيه، زيه زي صفقه عمرو الجزار، زي كل نفس اسعار سوق صفقات مصر، ودي مش صفقه تعرف تبيع بيها. فانت لبست الزمالك في لعيبه، اللعيبه دي مش هتقدر تعمل بيها حاجه، مش هتعرف تبيعها، ولا لعيبه بوتنشال انها تتطور وتشيل الفريق ده. بل الزمالك بعد كده هتلاقيه بيحاول زي شيكو بنزا وقت ما يسوقه مش عارف يسوقه، زي عبد الحميد معالي. الصفقه حاليا بعد ما كانت 500,000 انت المفروض تدفعهم ما دفعتهمش، ولبست غرامات وصلت 900,000، وكان عامل لك ايقاف قيد زي الحاجه. يعني صفقتين بجد اللي انا ما اقدرش انكرهم عليه هم محمد اسماعيل وعدي الدباغ. هتقول لي خوان بيزيرا، هقول لك لا، خلي بقى ده كده على جنب. صفقه خوان بيزيرا هي كان صفقه ب 2 مليون و100 الف يورو، صفقه اتقال عليها وقتها ان هي هديه من مستشار، من رجل اعمال ممدوح عباس، وبعدين ممدوح عباس اما اتقمص ما دفعش ثمنها، فعملت ايقاف قيد. الزمالك دفع القسط الاول بتاعها 800,000، رغم ان الزمالك في وقت الصفقه دي قال لك هي كلها ب 600,000، وده طبعا كان كلام غير حقيقي بالمره. فانت رحت دفعت 2 مليون يورو، طبيعي انك تجيب لاعب بالمستوى ده. لو ما كانش بالمستوى ده كانت تبقى كارثه. فانا امتى اقول لك تاثير المدير الرياضي ده؟ زي اما اروح اجيب خوان بيزيرا بس اجيبه بنص مليون دولار، انما رايح اجيبه ب 2 مليون دولار، ده الطبيعي، ده اللي المفروض يأديه. يعني انا مش مستني حاجه اقل من كده. طيب انا عندي برضو هنا نقطه، انت عمال تلبس الزمالك في صفقات زي اخوان بيزيرا زي الناس دي، ما هو طبيعي النادي ما فيهوش فلوس. مش انت لو الدنيا كلها ان انا اصرف فلوس، لا، في 100 حد ممكن يعمل الحاجه دي. هو كان ليه دور مختلف، هو ما اداهوش. هنيجي للنقطه، ما هو احنا صرفنا قبل كده وفشلنا في الزمالك. ما هو عيب اللي يصرف فرق كبير بين المدير الرياضي واللي يصرف. هو كان جاي لتارجت معين. طيب ما هو السنه دي بقى انا مش هعرف اصرف، لان انا عندي ايقاف قيد وعندي غرامات. فطبيعي لو اتكلمنا على ملف جون ادوارد، هو فشل في اختيار مدرب، وكان هيكلف الزمالك كل البطولات على فكره لولا، وكان عاند وما كانش راضي يمشيه لولا تدخل الاداره. واختيار صفقات في منتهى السوء ما عدا عدي الدباغ و خوان بيزيرا. تلبيس الزمالك في صفقات معديه 300 مليون جنيه كلها الزمالك مش هيستفيد منها ولا هيعرف يسوقها. تلبيس الزمالك في لاعب زي حميد معالي في الاخر لبس من وراه غرامه. عدم القدره على تسويق اللعيبه الغير مرغوب فيها كلها لبست الزمالك غرامات. اضطر الزمالك لخساره لعيبته الاساسيه لان انت ما عرفتش تسوق، وده كان دورك، انت جاي تسوق لعيبه. يعني لكل اللي يتباكى على جون ادوارد، انا نفسي يقول لي هو بيتباكى عن ايه. هيجي ناس تقول لك بص اصل هو قفل على الفريق. باشا هات مدير كوره قوي هيقفل على الفريق. معلش برضه، هو اللي قفل اللي خلى الدنيا الفريق يتقفل عليه حاجتين اتنين، انتوا مش قادرين تبقوا صادقين مع نفسكم شويه كجمهور، او احنا ككوره نتكلم فيها. الزمالك كان ما فيهوش مشاكل لسببين اتنين، بدايه من مجيء معتمد جمال. الفوز المتتالي اللي قدر معتمد جمال يحققه، ومعتمد جمال مش اختيار جون ادوارد، وتم من خلال الاداره. والحاجه الثانيه مكافئات الفوز على كل مباراه اللي كان مخصصها رجل الاعمال ممدوح عباس، اللي هو قال لك السنه دي انا خلاص بقى، انا مش هفضل الشخص اللي عمال يسحب وكل ما لعيب يزني انا هخش احل له مشاكله. واللحظه دي اما اختفى ممدوح عباس اختفى جون ادوارد. هو احنا ليه ما بنريتش ده؟ بس خليه ده لاخر الفيديو. بمعنى الزمالك كان ناجح وما كانش فيه مشاكل ومش طالع للاعلام عشان ممدوح عباس بيحل المشاكل ماديا، والزمالك بيفوز مع معتمد جمال، والاهلي كان متصدر الساحه بكميه مشاكل، فما حدش من الاعلام فايق اصلا انه يركز مع الزمالك. انما لو كانت المعادلتين دول اتسحبوا، يعني معتمد جمال مش عارف يفوز في الملعب ومكافئات الفوز ما بتطلعش كل ماتش، كانت لعيبه الزمالك عادي مش هتنزل التدريب وهنسمع كل المشاكل دي. مهما بقى تقول لك جون ادوارد قافل، جون ادوارد بيحل، جون ادوارد بيرتاح، لا مش جون ادوارد اللي بيحل. كل الحلول اللي كانت بتيجي في الزمالك كانت حلول خارجيه. 70% من حلول الزمالك كان ممدوح عباس، 30% 20% معتمد جمال، 10% الدنيا قفلت خالص، الاداره كانت عماله تبيع واحد تقيل زي دونجا، واحد تقيل زي ناصر ماهر، تجيب بيهم قرشين تمشي. فدي النقطه. جون ادوارد كاداره ملفات ما تجيبش 2 من 10، حتى الكونفدراليه ما قدرش يوجه تركيزه فيها، فالزمالك خد الدوري
سوري يعني رغم ما كانت طز في الدوري مقابل ال 4 مليون دولار اللي كان هيخلوا جون ادوارد قاعد على فكره دلوقتي، لان كان هيبقى عنده السيوله اللي هو مشي بسببها غياب. هنا النقطه دي تمام. خلينا بقى ننتقل على القرار ده. في ناس كتير رابطه القرار بشركه الكوره وان هو اللي كان عايز يدير شركه الكوره، في ناس كتير رابطه القرار ان جون ادوارد طلب فلوس معينه يانا تبقى سيوله عشان يقدر يتحرك وبتاع. جون ادوارد القرار الوحيد الصح اللي هو خده انه استقال عشان يفضل ينسب لنفسه نجاح هذه التجربه، لان الزمالك هيواجه موسم عصيب عصيب جدا لاسباب كتير. اسباب منها عمليه ان الزمالك مش هيعرف يعمل صفقات وطلع زي ما قلنا عدي الدباغ وطلع شيكو مش عدي الدباغ، طلع دونجا وطلع ناصر ماهر وطلع آه حسام عبد المجيد. دفاع الزمالك هيبقى فاضي، هيعتمد على الونش اللي بيتصاب اغلب الموسم ومش هيبقى فيه غير محمد اسماعيل بس. هيرجع تاني معتمد جمال يبدا يرقع باللعيبه الصغيره اللي طلعت واللي مش شرط تنجح زي كل مره. ماشي. نص ملعب الزمالك هيتراهن على احمد فتوح انه يلعب في نص الملعب اللي بيتصاب نص الوقت. هيراهن الزمالك على التألق الفشيخ اللي عمله ناصر منسي اللي مش هيتكرر تاني، واللي اصلا في اخر الموسم كان حصل الدروب وما كانش قادر يكرره يكمل بيه لاخر الموسم، لان كلنا عارفين ان اللي كان بيحصل ده اداء اوفر ونجاح مش شرط انه يتكرر، وان ده فوق امكانيات اصلا اللاعبين. ماشي. كمان شويه في دلوقتي الخلاف بتاع خوان بيزيرا والزمالك مش عارف يقول لك، هتقول لي اصل عشان جون ادوارد مشي. لا، مش عشان جون ادوارد مشي. طيب الزمالك ما كانش بيدفع المرتبات كلها متاجله، اللعيبه بس كانت بتاخد مكافآت فوز مالهاش علاقه بمرتباتهم. الزمالك ما عادش يدفع المرتبات. هتقول لي اللعيبه تقول لك ما انت الغرامات اتدفعت عشان الزمالك يعرف يلعب كوره، عشان الزمالك ما يتعلنش افلاس ويلعب درجه رابعه، مش مجرد بس افريقيا. طيب يعني انا عشان ما بعملش مشاكل؟ لا، مش عشان ما بتعملش مشاكل، هو النادي ما فيهوش فلوس، النادي كده كده ما فيهوش فلوس. ان الزمالك كمان شويه هتلاقي عليه تاني غرامه عند الفيفا معديه 7 مليون دولار تاني. هتقول لي ازاي؟ ما هو دفعها. هقول لك لا، هو ما دفعهاش، هي برضه دي نقطه عدم صدق من الاداره وشويه تضليل للجمهور، وده شيء سيء جدا. الزمالك بيعمل تسويات باقساط بتواريخ، فالزمالك دلوقتي يقول لك انا معليش غير 4 أو 5 قضايا، قضايا ولا 3 قضايا، الزمالك هتلاقيه مع شهر 4 الجاي ولا 3 الجاي عدد له تاني 13 14 قضيه بمنتهى البساطه. ليه؟ لان هو دفع القسط الاول بتاع خوان بيزيرا، فاضل له قسطين مش هيدفعهم. دفعهم، عمل تسويه مع الفريق الفلاني فدفع له 100,000 دولار من ال 500، هيرجع ياخد غرامه يبقى عليه 700 بدل ال 500. تلاقي الارقام بتزيد تاني. الزمالك لو كان عليه 7 مليون دفع منهم مثلا 3 وعمل تسويه على الاربعه، الاربعه دول هيجيبوا فوائد، هيرجع بالفوائد دول يتحولوا ل 8 9 10 تاني، غير اللعيبه اللي لسه هتفسخ تاني عشان مش هتاخد مرتباتها تاني. هي نفس اللعبه. لان الزمالك ما بيقدمش حلول جذريه، الحلول الجذريه ان كان يتوفر سيوله زي الفوز بالكونفدراليه، دي ما توفرتش. هي دي النقطه. وهيرجع تاني جمهور الزمالك يقول لك عشان يتامروا علينا، عشان ما كانوش عايزين يلعبونا افريقيا غير لما ندفع فاضطرينا ان احنا نتزنق. لا، هو ما حدش اتامر عليك. خلينا بقى نبقى واقعيين، ما حدش اتامر عليك. انت اللي عمال تزنق نفسك، انت اللي عمال تزنق نفسك من دلوقتي. ان انت من دلوقتي ومن النهارده قبل ما تلاقي اخوان بزيرة بيفسخ عقده معاك روح بيعه وخد فيه 5 مليون وصفي حساباتك خالص. وانت عندك ايقاف قيد تأديبي ديبي ال3 نافذات، فانت مش هتعرف تتعاقد تاني غير في شهر يناير اللي بعد الجاي. فانت بقى عامل حسابك ان انت هتبقى مش قادر تنافس ولا تجابه الا في المركز، اخرك مركز رابع ثالث خامس. هتروح وتيجي هنا وتتحمل موسمين زي القرف وتعدي. هتقول لي انت قلته كده السنه اللي فاتت وفي الاخر خدنا الدوري. انت خدت الدوري بمصايب. دي الحدوته، دي حدوته الزمالك، دي حدوته جون ادوارد. هل جون ادوارد مش عارف ده؟ هو اكتر واحد عارف ده، عشان كده هو اول واحد مشي. فقرار جون ادوارد هو بس كان بيلاقي له البرواز اللي يطلع بيه نفسه البطل. انما الزمالك بجون ادوارد او من غير جون ادوارد داخل على حته وحشه وواضحه، وبالذات كمان مع زياده المنافسه واللعب في افريقيا مع اصابات اكتر الدنيا هتروح. ماشي. الزمالك كان رايح يجيب مدرب اجنبي، انا مش فاهم ليه. كده كده قدره المنافسه صعبه. المدرب الاجنبي دايما عايز طلبات، عايز لعيبه. هتجيب مدرب اجنبي يقعد سنه ونص مش عارف تجيب له لاعب وبتبيع لعيبته وتعمل على نفسك فلوس دولاريه تاني ويمشي تاني ويفسخ عقده تاني عشان النتائج هتبقى زي الزفت، سواء مع معتمد جمال او غير معتمد جمال او مدرب اجنبي او جوارديولا. الزمالك هيخسر وهيخسر ماتشات كتير لان الظروف صعبه ومفيش لعيبه، وكل لعيب
يا مش هيبقى عايز يلعب عشان ما فيش فلوس، يا اما اصلا هيبقى عايز يمشي زي ما حسام عبد المجيد عمل. ده السيناريو. فجون ادوارد ما خدمش الزمالك، جون ادوارد ما حققش 10% من التارجت بتاعه. الزمالك الله يعينه في اللي داخل عليه، السيناريوهات كلها مش حلوه، وخلينا نشوف. بس الطبيعي ان اللي حصل السنه اللي فاتت وان موسم وندر كان ريليتد بضعف المنافسين، مع تدخل زي ممدوح عباس، مع بيع بعض اللعيبه، مع تالق للعيبه تانية بشكل استثنائي، وخلاص وشكرا. والى الان ما فيش اي حلول بتتقدم من نادي الزمالك. مالك الرهان كله على الارض ان هي ما تتحرك شويه، توفر السيوله شويه، فالمرتبات اللعيبه تدفع والغرامات اللي على الزمالك تفضل تدفع، فما يحصلش اللي انا بقول لك هيحصل كمان في شهر 4. الزمالك لو ما قدرش يعمل ده الزمالك هينتهي، انما لو الارض حركت الدنيا شويه هيستنى الثلاث نافذات وبعدين يبقى يتحرك ان شاء الله. بس فده كان حوار الزمالك، ودي بدايه عودتنا عن حديث على الدوري المصري، ومساءكم فل.